امورك، ما تعجبش يا اخويا. سيدي بابيون يعيشك اليوم، مانيش في سحني. هذا كاس الماء وهذه القهوة أوفر دو لا ميزون. خدمت ورحمتنا هنا ورحمتنا هنا، ما نزيد عليك حتى كلمة. جاي برق ورعد وطوفان والجبل الهادي باش يصير بركان، والسبب الكلمة اللي تخلي العين محلولة والعقل وهمان، الكلمة اللي تقتل الموت وبنادم فرحان، الكلمة اللي تهزك للجنة وانت سكران، الكلمة عكس الكلمة اللي نزلت في القرآن.